سلام الله عليكم خياتي في الله. روتين من روتينات عائلة عايشه في دار الكراس، زوج عامل يومي، يعني نهار يخدم ونهار لا لا، والحمد لله على رزق ربي. كيما يقول لك جينا بدينا هذا الروتين صباح. في الحقيقة رحت عند اختي، جبت من عندها واحد الصالحة، ومن بعد موراها العشية خرجنا كاع حنا العائلة، خرجنا كاع العائلة الكريمة مع خياتي مع حبيبتي اسماء، خرجنا هكا مع بنتها، خرجنا في هذه الغابة. شوفوا هذه الغابة، هذه حتى ماشي بعيدة علينا بزاف، روعه. شوفي التجديد للطاقة، شوفي روعه. بديناها بهذه الغابة، مشينا كما يقول لك ريحنا شوية فيها، خزر كما يقول لك نحينا شوية هذيك الاخرى هكايا تاع هكا تاع العيد هكا. ومن جهة شوفوا الاجواء هنا كانت صيفية، تقولي تيا رانا في الصيف ماناش في الشتاء. موراها خياتي كيما راكم تشوفوا هنايا، هذو بزاف يعرفوا هذا ال passerelle، هذا ال passerelle كي تشوفوه هو رانا رايحين. عملنا بديناها بالغابه وبدينا نمشوا بشوية مع البنات وشجعونا وكاع. هايا البنات الصغار، هايا رحنا ثاني كملناها للغابه ثاني للبحر، دوكا انا رايحين للبحر. بدينا هكا راكم تشوفوا هنا، راني نوريكم لقينا هذا الورد لقيناه داير حاله. هنا راني مع الوالدة قلت لكم، مع حبيبتي ساحة اختي اسماء، مع خياتي بنت اسماء، يعني روعه فوتناها. شوفوا المناظر تاع البحر روعه. شوفوا انا قلت لكم البحر ماهوش بعيد عليا بزاف، يعني كانت اجواء هايلة. وماشي شرط لازم تكون كي تكون عندك خرجه لازم توجدي لها وترفدي دوزان بزاف، لا لا اختي، المهم تكوني في سعادة. هذا واش نقدر نقول لخياتي. هنا كيما راكم تشوفوا راكي عارفه بداو بهذاك ال système تاع يكتبوا في الاسماوات وكاع. وهنا راني شوفوا رفدت لكم بوكي تاع هذا. في الحقيقة الوالدة هي اللي قالت لي ديري هكا، شغل وين تتلاقى الربيع مع البحر، هذه هي. والبحر كان سخونة. شوفوا رفدنا غير القهوة، الكاطو تاع العيد بطبيعة الحال، شوية ما، وهذه هي. وهنا راني قاعدة مع الوالدة والزوج وكاع، والام الاخرين راهم كاع صادمين للبحر. هذه هي خياتي. قلت لكم ماشي لازم ترفدوا عفايس بزاف، ها غير قهيوه برك وشوية gâteau ça y est. ها شوفي هنا الوالدة يدير لكم في الديكور، قالت لكم استناو ندير لكم انا الديكور تاع الورد. هاي بسم الله ما شاء الله، شوفوا جات هايلة. هاهم البنات ملهيه، هاني صورت لكم زوج منا، واحدة اخرين راهم ملهيها ثاني، ما قدرتش نصور كاع الامة. هذه هي كما يقول لك بظهرهم وما قدرتش. شوفوا المشكل، نجبد الكاميرا منا يجوا منا، نروح منا يروحوا منا. هذه هي. وجاز نهار شباب. نصيحة لكم في هذه العطلة، اجتمعوا كاع وخرجوا في كاش بلاصة، نحوا على روحكم مليحة هكا، تبديل للجو، تبديل للطاقة، فهمتوني؟ يجوز لكم هذاك النهار بسم الله ما شاء الله. موراها خياتي رحت للدار، طلعت presse تاع قهوة، على بالكم كانت خاصني القهوة، تعرفوني هنا راكم تشوفوا يستا غير 10، هذاك هو. موراها رحت جبت الكنزه تاعي، اسماء راحت مسكينه، طريق السلامة. البصل، شوفوا درت البصل، الكنزه، طوماطيش هذه تاع اللي كنت عصرتها في الصيف، زدت لها شوية زيت، الثوم. شوفوا هنا انا راني نطيب وانا راني تعبانة، شفتوا تاع واحد يخرج ومن بعد يجي تعبان. هذه هي. درت طوماطيش تاع القوطي، درت الهريسه، قليت على جهة، درت التوابل، ودرت حبه بطاطا وخليتها تقلى كما يقول لك، ومرقت وخرجت بسم الله ما شاء الله. المهم ما صورتهاش للاسف الشديد لانه كنت تعبانة بزاف. نتمنى خياتي انه هذه الخرجه يعني تكون فادتكم ونكون فدتكم خياتي ولو بالقليل. هذا هو. ديروا جومبو على بالكم من الملح، هذو الامور كاع لازم يكونوا متوفرين في الماكلة. هنا كما راكم تشوفوا 6:25، هنا هذا وين راني رحت نشرب في القهوة تاعي، هذا وين راني ريحت باش نشرب، ودرت البيطراف يغلي. هذه هي. ونتمنى خياتي اني فتكم ولو.